هبوط أكثر من 8 ثواني. الله أكبر. زلزال عنيف ضرب مدينة الدانا ومناطق شمال غرب سوريا. هبوط أكثر من 3 ميليات. علقين تحت الأنقاض. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ما هو الزلزال؟ الزلزال هو هزات أرضية متتالية متتابعة بسبب إن في طبقة من الصخور تحت الأرض بتتحرك أو بسبب نشاط بركاني. هنتكلم عن الزلزال اللي حسينا بيه، وطبعا منبع الزلازل ده في تركيا، وهيأثر على مدن البحر المتوسط اللي للأسف منها اسكندرية. أكيد طبعا شفتوا كل اللي حصل في بداية الفيديو. كل ده كان زلزال مدته دقيقة واحدة بس، واحنا هنا لمجرد توابع قعدت لثواني ما قدرتش تستحملها وكنت قاعد دايخ. فانت تحمد ربنا انك ما حسيتش بده. الحاجة اللي تخوفك بجد مش الدوخة اللي بتحسها ثواني، اللي يخوفك بجد وممكن يرعبك ان يحصل بعد الهزات دي موجة تسونامي، واجارك الله من تسونامي. واكيد انت طبعا دلوقتي مش مصدق، هثبت لك ده حالا. في مؤتمر المناخ اللي فات، لا اللي قبله، اتكلموا على 3 مدن هتختفي بسبب الزلازل، والمدن دي شنغهاي وميامي في امريكا واسكندرية اللي بنصور منها الفيديو حالا. وده بسبب ان التلج في انتاركتيكا بيدوب بسرعة، فبيسبب ان منسوب المية بيعلى بسرعة، وده ممكن يخلي مدن كتير تغرق ويحصل فيضانات. طب ده عادي وبيحصل على طول ومش بيوصل لنا. تعالى كده بص. اسكندرية القديمة ايام اسكندر الاكبر والرومان كلها بقت تحت سطح البحر، وفي الاغلب ده مسيرنا احنا كمان، وهنبقى اسكندرية قديمة وهيجي ناس جديدة. طبعا انت صدقت كل اللي اتقال ده، بس حابب الفت نظرك لحاجه صغيره. لو تلاحظ احنا اللي بنطلع البحر مش البحر هو اللي بيطلع لنا. هتقولي ازاي؟ بص مثلا لكوبري ستانلي او الكافيهات اللي على البحر في اسكندريه، كلها تقريبا مبنيه جوه البحر اصلا. ولو تلاحظ برضو هتلاقي الشواطئ مساحتها بتقل. ليه؟ عشان زي ما قلت لك احنا عمالين نبني في البحر نفسه، فاحنا اللي بندخله مش هو اللي بيطلع لنا. وهثبت لك دلوقتي ان مفيش اي تسونامي هيحصل. اولا لو انت من اسكندريه فانت عارف ان في نوه شغاله دلوقتي اسمها نوه الكرم، وارتفاع الامواج دلوقتي ده بسبب النوه دي. طبعا مش هتصدقني وتقولي في زلازل شغاله وبتاع. افتكر الشتاء اللي فات كان في فيديوهات كتير قوي منتشره للميه بتطلع والناس ماشيه وبيتغرقوا، والعربيات نفسها اللي على الطريق الميه بتطلع بتوقف الطريق. كان في زلازل ساعتها، ما كانش فيه اي حاجه غير نوات برضه وشتاء وعواصف وحاجات كده الطبيعي يعني. وده هو اللي بيحصل دلوقتي. الزياده بس ان في زلازل بتحصل في حتت تانية، فانت دماغك رابطه ده بده. هتقول لي الرصيف اتشقق او بتاع، ده طبيعي عشان ميه مالحه. ولو تلاحظ برضه ان الرصيف ده كل شويه بيجددوا فيه حتت. ليه؟ عشان الميه بتاكله، ولو اتاكل وما اتجددش منه حاجه مش هيبقى فيه رصيف اصلا، عشان احنا اللي بانيين في البحر. وهقول لك معلومة تانية، التسونامي مش بيحصل في البحار المغلقة ولا البحار الشبه مغلقة اللي زي البحر الأحمر والبحر المتوسط اللي احنا منه. التسونامي بيحصل في المحيطات وبس. وفي الأول والآخر ندعي لإخواتنا في تركيا وسوريا إن ربنا يلطف بيهم. وسواء صدقت ده أو لأ، كل حاجة في الأول والآخر في إيد ربنا. فما تصدقش أي حاجة تسمعها من أي حتة ولا تشوفها على النت. في الآخر ده نت وكله بيدور على ريتش زي كده بالظبط. وما تنساش بقى تشترك وتدوس لايك وتفعل الجرس وتسيب لي رايك تحت في كومنت. ولو انت على الفيس اعمل فولو ولايك وسيب لي رايك في كومنت برضه. وما تنساش الشير. وبس يا زميلي، سلام.